السلام عليكم خوتي خواتاتي وليداتي بنياتي. كنت قاولتكم باش غادي ندير لكم الفيديو ديال الخبز ديال العجينة، وسمحوا لي والله العظيم الا سمحوا لي بزاف ما شاركش معكم العجينة، ولكن مازال ان شاء الله غادي نشارك معكم العجينة من البداية حتى النهاية. دابا غنقول لكم غير الطريقة، عقلوا عليها بحال هكا. الطريقة الخبز تبارك الله كيجي بحال الشفنج فاش يطيب. دابا نشاركو معكم. كندير الخبيزات صغيورين كيف ما هكا، هانتوما شوفوا الخبيزات صغيرة شي شوية، 200 غرام في الخبزة كندير، ما كاملاش رابعه. ها هما الخبيزات مقرصاهم غادي نطيبهم في فران الضو صغيورات. شوف الخبيزه 200 غرام شحال كتجي فيها، دايرها بطحين complet، طحين ديال الزرع. هانتوما شوفوا معايا فيه الحمامر. ها هما الخبيزات غادي نكملهم تقراص حتى بديت نقرص، وقلت والله ما حتى نشارك مع وليداتي وبنياتي هاد الفيديو. وان شاء الله الفيديو الجاي غادي نشارك معكم من البداية حتى النهاية. دابا غادي نقرص كيف ما هكا. نتوما كنهزوا الخبيزات. دابا هاد اللاطه هزات لي 3 ديال الخبيزات. هنا غادي نديرهم في الفران، الفران ديال سميتو، في الفران يخمروا ونخليهم هكا. خليهم غادي نديرهم وغادي نصايب هادي القصدي. ودابا غادي نعاود نقرص كيف ما هكا الخبيزه هادي. دابا هاد اللاطه طويلة هزات لي 2، ما جاونيش 4. الا درت 4 غادي يجيو مزاحمين وغادي يجيوني خبيزات عويوجات. خصني نخليهم خبيزات دايرين متيولين زويونين. غادي نخلي هادو يخمروا في الفران، نديرهم في الفران يخمروا، وهادو غادي نقرصهم بوحدهم في هاد الزويف حتى نطيب هادوك اللي في الفران، وعاد غادي نطرح هادو من بعد، لان ما لقيتش ما تهزوليش في اللاطات. هادو غادي نديرهم في قلب الفران حتى غادي نميك عليهم شوية، وغادي نعاود نلقاهم خمروا. ما غنشعلش دابا الفران عليهم، نخليهم هنا حتى يخمروا. منين غيخمروا غادي نجبدهم كيف ما هكا، غادي نثقبهم بالشوكة بالفرشيط، وعاد غادي نشعل عليهم الفران. صافي عاد غنشعل عليهم الفران، نخليهم يطيبوا بشوية على خاطرهم. بعد ما غادي طلعت كما شفتوها معايا هاد الخبيزه هادي، انا غادي نقرصهم دابا مع سميتو هاد الزويف كما قلت لكم. منين غيخمر لي الخبز اللي في الفران، انتم تبارك الله كيجي بحال الشفنج هكا. غادي الطريقة، المهم الطريقة ديال العجينة ديالو غنشاركها معكم. كندير غير شوية ديال الطحين، الفينو، هذا الطحين ال complet مثلا غنديرو 2 زلايف، 2 ديال زلافات الحريره. هاد الزلافه هادي دابا انا هادي هاد العدد ما درتش انا هاد القياس 2 زلايف، درت بلا عبر، درت عيني ميزاني. هاد الزلافه انا كنخدم بالطين بزاف حيت انا مخلوقه من الطين، عزيز عليا الطين. هانتوما شوفوا المديرة في الطين، الزلافه ديال الطين، القصعه ديال الطين، كناكل في الطاجين ديال الطين، المهم كلشي عندي طين. هانتوما زلافه واحدة اخرى د الحريره ها هي. عزيز عليا الطين. المهم ما عندنا غير هادو 2 زلايف منهم ديال طحين complet، وإلا ما كانوا عندنا هادو يكونوا داك زليف الحريره البويض، كيكونوا هادوك البويض. المهم الزلافه اللي عندكم في البيت، حتى هادي ديال الدجاج، حتى هادي. حنا غير كنديروا 2 عبرات ديال الزرع الفينو ديال ال complet عفوا، وعبرة ديال ال force، عبره ديال ال force عطاوني انا. المهم انا ما درت بلا عبر، انا ماشي عبرت، درت بلا عبر، ما عبرتش. هي خمرات تبارك الله. كنديروا لالا هاد القياس مثلا 2 زلايف ديال طحين ال complet وزلافه ديال ال force. بعد ما كنديروهم كنديروا واحد شوية ديال الخميره، كنديروا حفيره في الوسط، نخلطوهم، نديروا حفيره في الوسط، كنديروا شوية ديال الخميره وشوية ديال الملحة. اللي ما عندوش السكر يدير شوية سنيده، واللي فيه السكر ما كيستحملش الحلاوة يدير غير الملحة والخميره. وكنديروا المياه دافيه، كنعجنو نعجنو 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 مزيان، ندلكوه. بحال العجينة ديال زمان في القصيعه، وكنغطيوها ندهنوها بزويته ونغطيوها ونخليوه بزويف. بعد ما كنا نغطيو داك الساعات ما كنديروا له الزيف، كندير نقلبوا عليه غير واحد الصينية ولا اللي كان، باش ما داك الزيت باش ما الزيت ما بحال هذا الا درناه ودرنا الزيت غيتختخ. انا قلبت عليه غير السوينيه هذه صافي. وبعد ما كنديروا هادشي كنخليو عاوتاني واحد 10 دقائق ونعاود نوليو لعندو. كندهنو يدينا بالزيت ونعاودو ندلكو شوية ونعاودو عاوتاني نفس الطريقة. من بعد ما كندوزو عاود 10 دقائق ونديرو 3 ديال الخطرات. داك 3 د الخطرات كنوليو نكورو الخبز. اللي بغات الخبز كبير كدير الخبز كبير، اللي بغاتو صغيورين بحال هذا كديرهم صغيورين، كاينه اللي كديرهم صغار من هادو. بعض المرات انا كندير فيهم 150 غرام، دابا هادو درت فيهم 200 غرام. وكنخليهم عاوتاني يخمروا بحال هكا. تبا شوفوا معايا هذا راه خمر، ها هي خمرت، سمحوا لي، ها هي شوفوا معايا. ايوا تفكي خلاص. دابا يدي التصوير ويدي هاي سمعتوها كي كدير تبارك الله خامره، ما لاصقاش، غير انا زيت الزيت بيدي وصافي. هانتوما ما لاصقه والو حيت فيها الزيت، مدهونه بالزيت صافي خمرات. دابا غادي نقرصو هادي، ها هي تقرصات وغادي ندير سميتو نقرصها. عاد نتلاقى معكم، انا باقا التليفون بيد وكنهضر معكم بفمي وكنخدم بيد، سمحوا لي بزاف. دابا هانتوما كما شفتوا معانا درت الخبيزه الاولى من التحت، نتوما شوفوا ها هي الاولى من التحت، ها الاخرى فوق منها، وغادي نخليوها في هاد الزويف تخمر، نغطيوها ونخليوها تخمر. ها نديرها على الكسعه ديالي نخليها تخمر حتى تخمر وتعاود تخمر هذه اللي في الفران. ها هي خمرت. دابا خصني نشعل عليها الفران، تنفخات. ملي غنشعل الفران ويسخن غادي ندير 3 ديال التقيبات بالشوكة بالفرشيط بحال هكا، بهاد الفرشيط هذه ندير 3 ديال التقيبات وغنتلاقى معكم ان شاء الله ندخلها للفران. دابا حنا صافي وصلنا، دابا غندفعوها للفران، نديرو 4 ديال التقيبات في كل خبزه صافي، وغادي نطرحو ان شاء الله باذن الله. بسم الله على بركة الله. نتوما شوفوا معايا غادي نطرح عاوتاني هذه هكا. بسم الله على بركة الله. ايوا صافي ان شاء الله ونتلاقى معكم. ودابا الخبز ديالنا هو وجد كيف ما شفتوا. دابا خبزنا هو وجد، هانتوما شوفوا كما شفتوا تبارك الله داير كيشفنج، هانتوما مهبر زوين ورطب، نتوما شوفوا تبارك الله باقي طالع البخار منه، اللهم بارك. ما شهيتكم هانتوما تبارك الله. نعاود نقطع ما خسارة شاف وليداتي وبنياتي، نتوما تشوفوها كيجي مفشفش وزوين. ودابا ان شاء الله نجرب نعجن قبالتكم ان شاء الله باذن الله وتشوفوه وغادي يعجبكم من الاعجاب ديالكم باذن الله. سمحوا لي درت داك الضغيمه الخبز فمي، والخبيز الاخر راه مازال ان شاء الله في الفران كيطيب.